الزلف اللون. j'espère bien. فاديو الانفورماسيون داير في الانفورماسيون قاعد نهضر ديال لا فيديو هادي نهضر في لا فورماسيون دو سانسي جورنال كومبيتيسيون قاعد نهضر في لا ديكلاراسيون رابيدمون كانوا سنسا كان خير الوقت باسكو ديجا لا بيرسون qui dit ne mérite pas qu'on lui répond déjà. Donc on va sur la première qui est un article qui est sorti dans le journal compétition. Le lien si on تتخدم بغينا مولاش زعما تروح من الجورنال كومبيتيسيون تروح من جوجل هي دونك ما تشمزي كاتك اللي خنا سي لي رومورز كلا ناس ولا ثورا نسنا نغار كوميم نسنا نخمم لي ريشيرش. دونك الجورنال كومبيتيسيون يقارن باللي لا جي اس كا لي MCO لو اس اس vont être repris par des entreprises étatiques. شو المعنى ناس اللي نمت شركات الدولة راهي غن الكلوب لا جي اس كا وهران لكوذ لو اس اس. بريميرمون لارتيكل يسد بديب لارتيكل ذواكي ابراي اين ديوسان ابراي ذي لارتيكل اكو تيثا في لادمينستراسيون تيثا في لا جيرونس الملال كوم لو ديسكور كي دي depuis كيمي دي بض ملال سي لو ميم ديسكور. ثورا كيني ذاكيني كوم دابيتود je vais pas défendre ملال et je ne vais pas défendre je pose une question ثورا ما je vais tirer sur l'administration. Donc je vais tirer par exemple sur quelqu'un qui est venu أين الضنان ديال l'article c'est que ناناك لا جي اس كا لي طون ديتي لا جي اس كا تسعى لي ديت لا جي اس كا تسوالا السخيلا سي بور سا سكواساكي لي ريكروتمون يروحو كود لي جون يروحو كود لي جون دونك ils ont pas de budget pour recruter de grands joueurs. لكن كتفيق بلي لا جورناليست اللي كتب الارتيكل هاكي جيسبر كو جورناليست اللي كتب الارتيكل هاكي يغار لا فيديو هاكي يوري لا فيديو هاكي جو ليسبير. ثورا كونوي تقيم دغور ون كومونتي بارطاجي خمسة كنت تبغى كتشيني وثغري ضارة تحضر لكل زمير ضارة تفهمو زمير ضارة توالد ثموغلي جيوين يلا في ليستوار د لا جي اس كا كون جو بارل كو باغ اكزومبل لا ديكلاراسيون اللي خدم كمال عبد السلام dernièrement ملي كنت في البوست من ديريكتور سبورتيف il a parlé d'un projet sur 4 ans avec les jeunes الناس نستخدم les jeunes on va faire tourner la jeunesse c'est le mot de la chance نسن et les jeunes je ne peux pas comprendre شغل هاكي je te comprends l'adresse بوينات l'adresse la poste l'adresse compte en banque عندك ديفيرسي ندير mais tu comprends que ça du مرات تفهم quelque chose qui te dépasse ما نهضر فو بالون. Le même journaliste qui écrit l'article dit la pression monte, commence à monter par certains supporters autour de cette gérance. Les supporters craignent contre l'administration. Quand on a des joueurs amateurs, les joueurs amateurs, ويكيني سي قرنويات دو كرون جوار ذا شو تخدمني لا جي اس كان كما راه يهضر كما عبد السلام يديني نخدمك كي شفكا وي جو تي في كونفيونس يفكا عامين تدز الحوايج 4 اخر 4 سنين tu as fait la GSK داكشي اللي يخدم من GSK تسكا تقول لي زيف كان ليستوار مي ما وي وانا اللي تكريتيكي انستغرام انا تكريتيكي فيسبوك انا تكريتيكي فوريد انا اي نيت كان وين ديو دو كون جوار ولا شوط دي بو ولا سا دي بو ولا واقي جمال بالماضي ناس نسيت لو سول خماض لا فيديو اسمي قال حسيني قال الماتش اللي جروب دونك جيتي با افون ليكيب ناسيونال ما خاطر افون يافي الحراك يافي با ماشي با افون دون الفوتبول وذيك يقارن ثاني هضر في الفوتبول الحراك الحاله وغادي ثورا تبعنا بالون تشونا كل حير ما سيني كون اون فو كوني بيبل الجيريان اون فو كوني. جمال بالماضي ناس سي دي كريمينال دو لوديو فيزوال سوا ثاروزي ولا شك ورا يهدني لا ورا يفنون ولاش اكي قلت اللحوم اما لا بريس يرنا الساقيا بارتير بوساقيني que je vous préviens partir Bossagini il suffit que d'un article en compétition de ma refusé on dit tout au long de l'année ni CGSK compétition n'est qu'un harza parce que vous faites vous parlez de tout sauf du sport كون ويل الهداف le buteur des fois ماشي مليح
تهضر في كلشي هو فوتبال جامي ولا كاين الهداف نهار لي جورنال لي كومبيتيسيون شغل يخمم الماتش ابري يخمم لا كومبوزيسيون ياك جامي vous êtes des bras cassés بروندري كاين كي سيستم تاتيك داس وين كلوب كان كي يعني شو لي كلوب مولوديه طوهران جياسكا سطيف با كي با لي بروبليم قالني كوينات اذا خلي كلوب باكي باش ما تفتح الكابيتال تاعي الا قتزل الا مينيموم 3 سنين دونك خلونا دخر ثاني غي القفره طاقينيس دو نوتر موفر فلاحي ليلي فيديو ساني سني على جاسكا 22 ديو ساني شلف زاوي سمير زاوي سمير يسينا بالماضي في مقرف ليكيب ناسيونال والشا ثوان بور سافوار لا فيزيون اكسا يساعد ميم با البي ام سيزيام اني ميم با سانكيام اني ديفا الى كل Inès il va pas réussir à la GSK il n'a pas les épaules pour réussir à la GSK Inès j'aurais préféré راح يلعب البارادو نغير اسمها دونك فوالا دونك دان سو كو ماشي يسعى على لي زيبول ديال لعب جياسكا تكره جياسكا c'est ce que je comprends même que يسعى على لي زيبول ديال امبوسي جياسكا alors que جياسكا لي جون كواش كوساكي il y a des cadres il y a des anciens joueurs كم سعدو كما ديس بالكلام تاقين بالكلام ديس النهضر ديال فلاس الظهر غا تاقين بالكلام الظهر فلاس وحدش باسكو ساميريت النظر فلاس وحدش بالكلام سعدو يلا بنبوط يدي نوض يقيم فيكس خلينا ندم كون نسى باغ اكزومبل رينوفلمون بالك بن شاليرا رينوفلمون بتاتر نحمرون مي لي جون خلا لي جون انجليز حنوك 22 21 الولاد ديالينا كيمشي يتلعب غير يلعب في لونطرينور يلعب لي جون ما يقيم زلفاني يلعب لي جون اسني مودغ شو سيدي يلعب اذا راح له اسمو يلعب غير له اسمو ماشي خاطر كيلها عن طريحي مي عن طريحي لا نوتر بوليتيك يبارادو يلعب غير يبارادو باسكو بارادو ذرا وين زوتشي نيس يلعب يلا جاسكا يلعب دونك ديجا ا لافونس ينيسو تيروسي دار يلا جاسكا داك لونسيان اونترينور يمس اوليو ثيونكوراجي ياسيني مسحال العقليه لونكوراجمون تيوا كي ثارازي لونسيان اونترينور يروح اسو جوار سان غران كلوب لا جاسكا لو بلو غران كلوب ديال ليستوار الجزائر سي لي شيف كلش سي ستاتيستيك روح الجوار ساردنا سيني جو تو سوتيان بون كوراج ها يتريسيا شويه ترجع النيفو نبغيكيني بينا وقيت تكليخن لا جوناس داكشي ما فيسبوك دي جون ولا غران ولا مثنو السن راه مساكيت هذه وليدنا داكاكي هذه ولي كومبيتيسيون هذه يمن بعد واحد يتكريتيك واحد يهضر الحاجه وتيزرا راه لو ديباس نتا لو ديباس زاوي ديباس تو لي زونطرينور اشيو دونك بون جورني ودنا نهضر بالكلام بروشانمون بالك تيش كتخدم بيتي برونو سور لاتليتيكو مدريد لايبزيغ دوزيام كارت فينال ليغ دي شامبيون رايتو